والفساد. الدار البيضاء أخي العلمي مستعدة في كل لحظة للنداء ديال المكتب التنفيذي. احنا الوقفة ديالنا ديال اليوم هي وقفه اللي كاينه على المستوى الوطني. الطبقة العاملة في واحد العديد ديال الاتحادات المحلية نازله للتظاهر والاحتجاج، تجاوب مع القرارات ديال الاجهزة الوطنية ديالنا، واللي فيها اولا الاخلال بالالتزامات ديال الحكومة مع المركزيات النقابيه في الحوار الاجتماعي الاخير وفي الاتفاق ديال 30 ابريل، اللي فيه الموضوع ديال تحسين الدخل وفيه الموضوع ديال مراجعه النظام الضريبي. هذا الالتزام، وفيه موضوع ديال الحريات النقابيه اللي كتعرف واحد الاحتقان اجتماعي، وفيه ضرب ديال الحريات النقابيه، في واحد العدد ديال المسؤولين النقابيين اللي كيتعرضوا للطرد نتيجة ديال تاسيس مكتب نقابي، في مكاتب نقابيه ما كتاخذش وصولات الايداع ديالها، وما كاينش من طرف الحكومة اي معالجة في هذا الاتجاه هذا. donc حنا بالنسبة لنا هذا الوضع هذا ديال الاحتقان الاجتماعي وعدم تنفيذ الالتزامات ديال الحكومة في الحوار الاجتماعي، اضافه للتحضير لواحد العديد ديال القوانين تراجعية، منها قانون الاضراب، منها مسالة ديال التقاعد، مسالة ديال انعدام الحوار في واحد العديد من القطاعات، خصوصا القطاع ديال التعليم والملف ديال المتعاقدين وغيرها من الملفات الاجتماعية. تنعتبر ان الحوار الاجتماعي فاشل، وانهم لم يفضي الى حل النزاعات، وانه امام الطبقة العاملة الا خوض النضال. قانون المالية ديال 2023 كذلك، لانه جا اللي كيخدم المصالح ديال البرجوازيه وديال الشركات الاحتكاريه، اللي انهم خداو ما بغاو في هذا قانون المالية هاد الشركات هادو من تسهيلات ضريبية ومن غيرها من هذا، في حين الطبقة العاملة وعموم الاجراء ونتائج الحوار الاجتماعي بل مغيب، بمعنى اننا امام سياسات لا شعبية اللي كتخدم المصالح ديال البرجوازيه على حساب المصالح ديال الطبقة العاملة. هذا كيستدعي اننا ناخذ النضال. في نفس الوقت كنبلغ بانه البارح في الليل كان اجتماع ديال الملتقى الوطني ديال الجبهة الاجتماعية، وقرر مسيره وطنية يوم الاحد 4 دجنبير في الرباط على غلاء، احتجاجا على غلاء الاسعار. donc الكونفدراليه هي عضو فاعل داخل الجبهة الاجتماعية، وبالتالي احنا غادي نوعوا من المعارك ديالنا النضاليه تجاه التجاوب مع المطالب العادلة والمشروعه للطبقة العاملة. وقف على التقاعد، وتنعتبروا ان هذا التقاعد اللي جايبه به الحكومة هو غادي يضرب كل المكتسبات ديال العمال، وغادي يجهز على المكتسبات ديال المتقاعدين. لذلك خصنا نكونوا حاضرين ومستعدين ونقولوا الاخ العلمي على ان الكونفدراليه.